السلام عليكم. اذا نكملوا درس الشيمي لي ترانسفورماسيون شيميك سيفيكسيون دون لي دو سونس. بالنسبه لابارتي الاولى كنا هضرنا فيها على لي رياكسيون اسيدو بازيك، شنو كنقصدوا بان اسيد، شنو كنقصدوا بون باز، كومون ايكريغ لا دومي ايكواسيون، بالتالي ليكواسيون بيلون. تعرفنا على واحد لاسبي شيميك اللي كنسميوه اونفوليت. دينا ليكزومبل ديال لو. الوغ قلنا لو سي ان اونفوليت لان مره كنلقاوه كيلعب الدور ديال لاسيد فواحد لو كوبل وكيلعب الدور ديال لا باز دون ان اوتر كوبل. بعدنا تعرفنا على بي اش والعلاقه اللي كتجمعوا مع لا كونسونطراسيون دي زيون اوكسونيوم، يعني لا عطاونا هاد لا كونسونطراسيون كيفاش نقدروا نحسبوا هاد بي اش والعكس. الا كانت عندنا لا فالور دو بي اش كيفاش نقدروا نحسبوا لا كونسونطراسيون دو اش 3 و بلس. قلنا بان بي اش كتكون عنده واحد لا فالور صغيره كل ما كانت هاد لا كونسونطراسيون دو اش 3 و بلس كبيره والعكس، وبان هاد بي اش راه سون يونيت. ودزنا شفنا كيفاش نقدروا نقيسوا هاد بي اش، اما كنستعملوا لو بابي بي اش ولا لاباراي دو بي اش متر اللي كتعطينا واحد لا فالور بلو بريسيز. نكملوا دابا الدرس ديالنا ونتعرفوا على لي ترانسفورماسيون توتال اي نون توتال. ونبداو بلا ترانسفورماسيون توتال اللي ديجا تعرفنا عليها، لان لحد الان لي ترانسفورماسيون لي رياكسيون كاملين اللي درسنا سو سون دي ترانسفورماسيون توتال. شنو كنقصدوا بلا ترانسفورماسيون توتال؟ تو سامبلومون هي واحد لا ترانسفورماسيون اللي كتوقف. علاش كتوقف؟ à cause de la disparition de moins un des réactifs، يعني كيتسالى واحد من لي رياكتيف. فاش كيتسالى واحد فيهم الوغ هاد لا رياكسيون كتوقف، كتوصل ليطا فينال ديالها، وبالتالي في ليطا فينال ما كنلقاش واحد من لي رياكتيف ونقد ما نلقاش لي دو رياكتيف. يعني في الحاله اللي ما كنلقاش لي دو رياكتيف كنقول راه عندي واحد لو ميلونج ستوكيومتريك. ولكن الا ما لقيتش غير واحد من لي رياكتيف يعني تكونسوما تسالى في لا فان دو لا رياكسيون كنقول راه عندي واحد لا ترانسفورماسيون توتال. في هذه الحاله كيكون لافونسمون ماكسيمال ايغال لافونسمون فينال، يعني على ليطا فينال لافونسمون راه كيوصل لا فالور ماكسيمال ديالو. كيفاش كنحسبوا هاد اكس ماكس؟ انطلاقا من لو طابلو دافونسمون، يعني كنرسموا لو طابلو دافونسمون في ليطا فينال راه اكس فينال كنرمزوا ليها في هذه الحاله باكس ماكس لان اكس ماكس ايغال اكس فينال. وبالتالي باش نحسبوا هاد اكس ماكس كنشوفوا شكون هو لو رياكتيف ليميتون كنحسبوا اكس ماكس. ندوزو دابا لا ترانسفورماسيون نون توتال ولا كنسميوها ترانسفورماسيون ليميتي. الوغ هي العكس د هادي. الا كانت لا ترانسفورماسيون توتال ساريت باغ ديسباريسيون ديال واحد من لي رياكتيف، الوغ هادي ساريت سون ديسباريسيون توتال دو تو لي رياكتيف، يعني هادي كتوقف بلا ما يتسالى واحد من لي رياكتيف، يعني كتوصل ليطا فينال ديالها وهما مازالين عندي لي رياكتيف كاملين. يعني في ليطا فينال، فاش كنقول هنايا ايطا فينال يعني ليفولوسيون كيحبس، ما كيبقاوش يتبدلوا لي كونتيتي د ماتيير. الوغ في هاد ليطا فينال الا حسبنا هاد لافونسمون كنلقاو واحد لا فالور صغيره من لا فالور ماكسيمال اللي خاصو يوصل ليها، يعني هاد لو رياكتيف راه ما تفاعلش كامل، تفاعلات غير واحد النسبه منه. اذا باش تكون عندنا واحد الفكره على النسبه اللي كتتفاعل مع هاد لو رياكتيف كندوزو لو طو دافونسمون او لو طو دافونسمون فينال اللي كنرمزو ليه بطو راه هو اكس فينال ديفيزي باغ اكس ماكسيمال. بيس قلنا بان هاد اكس فينال اي توجور انفيريور ا اكس ماكسيمال، الوغ هاد طو راه حتى هو كيكون توجور انفيريور ا 1 وبطبيعه الحال سوبيريور ا 0، يعني دائما طو كيكون ما بين 0 و 1. دابا الا خدا لا فالور 0 الا كان طو ايغال 0 يعني اكس فينال ايغال 0، يعني راه ما تفاعلات حتى كونتيتي، يعني هاد لا رياكسيون ما كايناش كاع، مازال ما بدات لا رياكسيون. دابا الا حسبنا طو لقيناها 1، الا درنا هنايا 1 يعني اكس فينال ايغال اكس ماكسيمال. فوقاش كتكون عندنا هاد الحاله؟ الا كانت عندي ترانسفورماسيون توتال ولا لقينا طو ما بين هاد لي دو فالور يعني عندي واحد لا ترانسفورماسيون ليميتي. الوغ هاد طو غالبا ما كنعبروا عليه بالبورسونتاج باش كيعطينا قلنا واحد الفكره، يعني شحال تفاعل، واش 50% واش 20%. الوغ الا لقينا هاد طو لا فالور ديالو صغيره بزاف نقولوا بان راه عندنا واحد لا ترانسفورماسيون تري ليميتي ولا بو افونسي، يعني واحد النسبه قليله هي اللي كتفاعل. نرجعوا دابا لهاد لو تيب دو ترانسفورماسيون يعني ترانسفورماسيون نون توتال. الوغ شنو اللي كيتبدل في لو طابلو دافونسمون؟ بلاصه ما نكتبوا اكس ماكسيمال كنكتبوا غير اكس فينال، يعني في ليطا فينال
راه هاد لافونسمون راه وصل غير لا فالور فينال ديالو، ما وصلش لواحد لا فالور ماكسيمال. وبالنسبه لا رياكسيون هنايا بلاص ما نديرو اون سول فليش كنبداو نديرو دو فليش. الو غادي نشرح لكم علاش كنديرو دو فليش في الفقره الجايه. ندوزو لاخر فقره في هاد الدرس، سي ليكيليبر شيميك. الو بالنسبه لهاد لي ترانسفورماسيون ليميتي لان كنوصلوا ليطا فينال وكيكونوا عندنا لي برودوي وحتى لي رياكتيف، يعني حتى واحد من لي رياكتيف ما كيكون تسالى، ولكن النسبه ديالهم كتستقر، يعني لا كونتيتي ديالهم ما كتبقى لا تزاد لا تنقص، يعني كتبقى كونستانت. او في هذه الحاله كنقولوا راه حنا وصلنا ليطا ديكيليبر. وبالضبط سي ليكيليبر ديناميك. الو علاش كنقولوا ايكيليبر ديناميك؟ نشوفوا شنو كيوقع على شيل ميكروسكوبيك او بعدا في ليشيل ماكروسكوبيك. الو هنا ماكروسكوبيك يعني اللي كنشوفوا حنايا، كنشوفوا بان لا رياكسيون وصلت ليطا فينال ديالها، لان راه ما بقاتش كتطور، يعني ما بقاوش كيتبدلوا هاد لي كونتيتي د ماتيير ولاو كونستانت. مي في الحقيقه هو شنو كيوقع؟ يعني في ليشيل ميكروسكوبيك راه هاد لا ترانسفورماسيون كتكون كتوقع في لي دو سونس. يعني في الاول كيكون عندي باغ اكزومبل هنا عندي هاد لو رياكتيف ا اي بي، يعني كيتفاعلوا بيناتهم، شنو كيبقاو يعطيوني لي برودوي سي اي دي. يعني هما محدهم كيعطيوني هاد لي برودوي سي دي، لا كونتيتي ديالهم غادي تبدا تنقص في هاد لو ميليو رياكسيونيل. الوغ هنا غادي يبداو يتزادوا هاد لي برودوي هادو سي اي دي. الوغ هاد لي برودوي هادو اللي يعني تزادوا في هاد لو ميليو رياكسيونيل غيبدا يوقع لو شوك بيناتهم، يعني واحد التصادم وواحد لو شوك افيكاس. يعني فاش كنقول الشوك افيكاس يعني فاش كيوقع بيناتهم هاد لو شوك كيعطيوني حاجه اخرى. الوغ هادو فاش كيوقع بيناتهم هاد لو شوك غادي يعاودوا يعطيوني ا اي بي، يعني كيكون هاد لا ترانسفورماسيون ولا هاد لا رياكسيون كتكون في لي دو سونس. هاد لو سونس هذا كنسميوه سونس ديريكت، لان في الاول كيكون عندي ا اي بي، يعني هما اللي كيعطيوني سي دي. فاش كيبداو يتنتجوا هاد سي دي بالدور ديالهم عاوتاني كيبداو يعطيوني ا اي بي، يعني كيرجعوا في هاد لو سونس، وبالتالي كيكون عندي دو سونس. اذا هادشي علاش فهاد لي تيب دو رياكسيون راه كان بلاص ما نديرو اون سول فليش كنبداو نديرو دو فليش، لان كيكون هاد لا ترانسفورماسيون في لي دو سونس. او دابا فاش كنقولوا راه حنا وصلنا ليطا ديكيليبر، هادشي ما كيعنيش بان هاد لا رياكسيون هاد لا ترانسفورماسيون راه توقفات كما كيبان لينا حنايا. مي شنو كيكون واقع؟ هاد لا فيتيس ديال لا رياكسيون اونتر ا اي بي كتكون متساويه مع لا فيتيس دو لا رياكسيون اونتر سي اي دي. يعني هي في الاول راه كتكون لا فيتيس في هاد لو سونس هذا هي اللي كبيره، لان هادو هما اللي كيكونوا كتار، لو شوك بيناتهم كيكون كبير، بالتالي كيبداو يعطيونا هاد سي و دي مع المده كيبداو ينقصوا هادو كيبداو يتزادوا، وبالتالي لا فيتيس في هاد لو سونس غادي تولي عاوتاني كبيره. اذا فاش كتولي هاد لا فيتيس في هاد لو سونس ايغال لا فيتيس ديال هاد لا رياكسيون في هاد لو سونس، لو كنقول في هاد الحاله راه عندي واحد ليكيليبر ديناميك. الو علاش كنقولوا ايكيليبر ديناميك؟ ديناميك يعني جايه من موفمون، يعني هاد ليكيليبر راه ناتج على هاد لو موفمون دو رياكسيون في هاد لو سونس ديريكت اي انديريكت. يعني مثلا هاد لاسبيس ا الا تكونسوما واحد منه راه في نفس الوقت راه كيتكون الاخر، وبالتالي حنا شنو كيبان لنا؟ لان هادو كاملين راه ما كتغيرش لا كونتيتي د ماتيير ديالهم، لان لا كونتيتي اللي كتنقص راه هي اللي كتكون عاوتاني. يعني هادشي اللي عندكم في هذا الدرس، يعني واحد الدرس اللي هو بسيط وحتى لي زيكزارسيس ديالو كيكونوا بساطين بزاف. اذا نعطيكم فكره على لي زيكزارسيس شنو كيكون فيهم، غالبا كيكون عاطينكم واحد لا سوليوشن اكوز، يعني سوليوشن راه كيتكون من سوليتي وسولفون، يعني المذيب والمذاب. هنايا المذيب دائما كيكون لو سولفون كيكون لو فيسك سوليوشن اكوز، وهنايا كيعطيوكم واحد لاسيد، يعني لا رياكسيون اونتر ان اسيد اي لو. الوغ الا كان عندي هنايا ان اسيد اوتوماتيكمون هنا شنو غادي يكون؟ هاد لو راه كيمثل لا باز. الوغ الا كان كيمثل لا باز، الوغ لاسيد كونجوغي ديال هاد لا باز ديال H2O راه H3 و بلس. كيبقى لكم هنايا تكتبوا لا باز كونجوغي ديال هاد لاسيد هذا. من بعد كيطلبوا منكم انكم ترسموا لو طابلو دافونسمون. الوغ كترسموه. الا كنتو عارفين بان هاد لا رياكسيون ليميتي يعني كديروا هنايا دو فليش، وهنايا كتكتبوا اكس فينال، يعني في ليطا فينال راه لافونسمون كيوصل لا فالور فينال ديالو ماشي لا فالور ماكسيمال.
بالنسبه لو طابلو دافونسمون كيكون ساهل في هذه المرحله هذه. علاش؟ لان اولا هاد لي كوفيسيون اللي كيكونوا عندكم هنايا، هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك راه كيكون سي 1، بالتالي ما غاديش تلقاو مشكل في هاد لي كونتيتي د ماتيير. ثاني حاجه بالنسبه لو دائما كتكتبوا اون اكسي راه كيكون بوفره، لان عندي هنايا سوليسيون اكوز. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير راه غالبا ما كيعطيوكم لا كونسونطراسيون لو فوليوم. الوغ لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لاسيد سي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم. بالنسبه لهاد لي برودوي لا كونتيتي د ماتيير في ليطا انيسيال تيغال زيرو، مازال ما بداو يتكونوا هاد لي برودوي. الوغ في ليطا انترميديير راه غتنقص واحد لا كونتيتي د ماتيير، هنا غادي تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير اللي هي اكس، ونفس لا كونتيتي د ماتيير اللي غادي تكون ديال اش 3 و بلس. في ليطا فينال يعني اكس راه كتاخد لا فالور فينال ديالها ماشي لا فالور ماكسيمال. من بعد كيقولوا لكم تحسبوا لو تو دافونسمون فينال. الوغ لو تو دافونسمون سي اكس فينال ديفيزي باغ اكس ماكس. باش تحسبوا هاد اكس ماكس راه انطلاقا من لو رياكتيف ليميتون، ولو رياكتيف ليميتون راه باين هنايا، راه هو هاد لاسيد، راه ماشي هو لو، لان لو اون اكسي يعني راه موجود بوفره، يعني هذا هو اللي كاين قليل، وبالتالي هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ هاد اكس ماكس راه ايتيغال سي فوا في، يعني ايتيغال لا كونتيتي د ماتيير اون جينيرال ديال هاد لاسيد. الوغ غادي تحطوا هي سي فوا في. بالنسبه لاكس فينال راه غادي تحسبوه انطلاقا من هاد لي برودوي، يعني خاصك اما تعرف شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لا باز ولا ديال هاد اش 3 و بلس. غالبا ما كتستعملوا هاد اش 3 و بلس، لان ساهل باش نحددوا لا كونتيتي د ماتيير ديالها ا ليطا فينال، لان كيكونوا عاطينا مثلا بي اش. الوغ الا عطاونا بي اش وحنا كنعرفوا بان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس ايتيغال سي 10 على بويسونس موان بي اش، و لا كونسونطراسيون شنو العلاقه ديالها مع لا كونتيتي د ماتيير. الوغ لا كونتيتي د ماتيير سي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم. الوغ هنا غادي نحطو سي لا كونسونطراسيون دو اش 3 او بلس فوا لو فوليوم. هنايا غادي نختزلو بهاد لو فوليوم، كيبقى لنا هاد لو تو دافونسمون سي لا كونسونطراسيون دو اش 3 او بلس ديفيزي باغ لا كونسونطراسيون ديال هاد لاسيد. هاد لا كونسونطراسيون راه كنعوضوها ب 10 على بويسونس موان بي اش، وبالتالي كنقدروا نحسبوا هاد لو تو دافونسمون فينال. بعد عاد كيقولوا لنا شي مره واش هاد لا رياكسيون واش توتال. اذا الا لقينا واحد تو انفيريور ا 1 راه لا رياكسيون نون توتال، ولا رياكسيون ليميتي لا لقينا ايتيغال ا 1 راه رياكسيون توتال، وغالبا ما كنلقاوها انفيريور ا 1. من بعد كيقولوا لنا مثلا نحسبوا لي كونتيتي د ماتيير على ليطا فينال. الوغ بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال يكفي اننا نعرفوا شحال هاد اكس فينال. اكس فينال غنكونوا حسبناه بهاد الطريقه هادي، كنلقاو لا فالور ديالو كنعوضوها هنا ونعوضوها هنا ونلقاو شحال لي كونتيتي د ماتيير على ليطا فينال. ما كيعطيوناش بي اش ولكن كيعطيونا لا كوندكتيفيتي. اذا في هاد الحاله كنحاولوا نقلبوا على هاد اكس فينال اون فونكسيون دو لا كوندكتيفيتي، وكنعوضوا باش نحسبوا هاد لو تو دافونسمون فينال. اذا هادشي غادي نشوفوه في لا سيري ديكزارسيس.